السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد في القناة. إذا اليوم جيت نقدم لكم وصفة نتاع التيراميسو بطريقتها الإيطالية. يعني واش نحتاجو للوصفة؟ نحتاجو دي بودوار، جبن المسكربون. إذا عندي هنايا 5 بيضات، عندي هنايا فانيليا، عندي هنايا نصف كأس نتاع سكر وحده ونصف كأس نتاع سكر وحده. علاش راكم تشوفوا هنا 2 كيسان؟ يعني نصف كأس نتاع السكر نطلعوا به البيض، ونصف كأس نتاع السكر نطلعوا به صفر البيض. وعندي هنايا قهوة سريعة الذوبان. اذا وكما تعرفوا باش نطلعوا البيض نتاعنا يلزمنا باتر الكتريك، ولا اللي يقدر يستعمل يدو هذيك اختياري. المهم البيض نتاعنا والصفار نتاع البيض لازم يطلعوا لنا مليح، ولا باتور كيما هذا يعني. اذا نبداو الوصفه دي نتاعنا على بركه الله. تبعوا مليح معايا الطريقه كيفاش رايحه نطلع البيض نتاعنا باه ما يطلعلناش، ما يقعدلناش عايش ويطيب لنا مليح ويجي شباب. اذا تبعوا معايا الطريقه. راح نجيب كسرونه كيما هذه، راح نوضع فيها نصف الكأس نتاع السكر نتاعنا، وبنفس الكأس راح نعمرو مليح بالماء ونوضعو على النار نتاعنا، وراح نوريكم الطريقة كيفاش. تبعوا معي مليح باش تفهموا. هو السيرو نتاعنا بعد ما وضعته على النار وبدا يغلي، اذا لازم تحصلوا على واحد السيرو يكون ثقيل، يعني ماشي لازم يكون ان كراميل بلون، لازم يكون غير يعني واحد يولينا سيرو ثقيل. راح نوريكم لا تكستور نتاعو كيفاش رايحه تولي، وكيفاش نعرفوا باللي راه وصل للمرحله اللي لازم نطلعوا به البيض نتاعنا. اذا اللي عنده الترمومتر يستعمل الترمومتر كي يولي لنا على درجه نتاع 118 درجه خلاص ينحيه ويقدر يستعمله، لا اكثر ولا اقل. واللي ما عندوش الترمومتر انا غادي نوريكم كيفاش تعرفوا باللي راه وصل لدرجه نتاع الغليان اللي نقدروا نطلعوا به البيض نتاعنا ولا الصفر نتاعنا بطريقه تكون مليحه. اذا جوست تبعوا معي الطريقه كما راكم تشوفوا، راه يغلى لنا هذاك لو سيرو نتاعنا. اذا انا جبت له هنا واحد الصحن فيه الماء يكون بارد، لازم يكون بارد. اذا انا نرفد هذاك لو سيرو دي نتاعنا. تبعوا جوست مليح معي هاد المرحله هذه، غادي نقرب لكم باش تفهموا عليا. اذا باثنين تاع الاصابع نتاعنا نغمسوا يدينا في الماء بارد ونخطفوا كيما هكا، ونردوا يدينا في الماء البارد نتاعنا. نعاود لكم، تحطوا يديكم في الماء بارد وتخبطوا يديكم بطريقه سريعه في هذاك لو سيرو نتاعنا وتردوه للماء بارد، وبيديكم كي شغل ديروا ان بول في الماء نتاعكم. الا تشكلت لكم هذيك لابول نتاعنا يعني لو سيرو نتاعنا راه يعني واجد باش نحضروا البيض نتاعنا، ولا ما تشكل لكم والو يعني لازم يزيد فوق النار. ان شاء الله تكونوا تبعتوا معي الطريقه، وان شاء الله تكونوا فهمتوا. اذا
انا بعد ما يوجد لي غادي نرجع لكم. اذا جست باش نشرح لكم انا هو نوجد لي غادي نعملو قدامكم طريقه. اذا زوج صباعتيه نحطها ونعمل في الماء، غادي تشوفوا باللي تشكت لكم واحد سي كوم بول، يعني تعرفوه بلي راه واجد. اذا في هذه المرحله هذه غادي نشرح لكم علاش غادي نستعملوه. اذا لازم نستعملوه ما نخلوش يبرد، يعني في الحين. اذا انا نستعملوه ومن بعد غادي نرجع لكم باش نشرح لكم وعلاش استعملنا هاد لو سيرو. اذا كما راكم تشوفوا الصفار نتاعنا كيفاش ولا. نقرب لكم تشوفوا، يعني بهذا الشكل يولي لنا اون موس. اذا انا مازالني نحتاج لو باتا، غادي نردها. اذا كما راكم تشوفوا يولي لنا بيض. اذا هنايا غادي نقول لكم وعلاش استعملنا لو سيرو باش طلعنا الصفر نتاعنا. اذا هذيك درجه الحراره نتاع السيرو تقتل لنا كامل السموم اللي يجيو في البيض. اذا والبيض نتاعنا يطيب مليح بهذيك درجه الحراره اللي استعملناها. اذا كاين اللي يطلع البيض نتاعو وحده، يعني وحده مع السكر عادي ويطلعوا ويخدم به الكريمه دي نتاعو عادي. ولكن انا بالخصيص ما نحبش يعني البيض يكون عايش. يعني هذه هي الطريقه اللي نستعملها انا باش نطلع البيض. كاين اللي يستعملوا سي حمام مائي، يعني يطلع البيض نتاعو على حمام مائي عادي. اذا المرحله هذه نوضع شويه فانيليا، يعني كميه قليله. اذا جت واحد النصيحه، يعني ما تستعملوش الفانيليا في الاول كي تكونوا طلعوا البيض نتاعكم، باسكو ما غاديش تمد الرائحه دي نتاعها، غادي تمشي. اذا الى لهاد المرحله هذه باش تحكم، اذا نزيدوا الماسكاربون نتاعنا ونرجعوا لو ريسيبيون نتاعنا ونخلو الكريمه نتاعنا تزيد تطلع مع الجبن من هذه الطريقه. البيض نتاعنا طلعته بنفس الطريقه، اذا ما يهبطش. اذا جست انا حبيت نقول لكم بزاف الناس اللي يخافوا يستعملوا هاد الطريقه اللي استعملتها انا، يعني ماشي حاجه اللي كما شفتوا معايا. انا جست حبيت نبارطاجي معكم الطريقه باش تعرفوا كيفاش نطلع البيض نتاعي وبلا صفار البيض نتاعي. نتوما تقدروا تطلعوه على حمام مائي كما قلت لكم. نجيب واحد الصحن بهذا الشكل ونوضع نصف لتر نتاع الماء يكون دافي. اذا ونوضع عليه هذيك القهوه سريعه الذوبان نتاعنا.
اذا هادو يرفدوا حوالي ملعقه صغيره نتاع قهوه. بما انه عملت نصف لتر نتاع الماء، انا غادي نستعمل 2 بالطريقه. اذا نتوما انا راح نبدا نعمل في التحليه دي نتاعنا في التيراميسو نتاعنا. اذا تقدروا تستعملوا اي بلا اللي تحبوا عليه، تقدروا تستعملوا بلا كيما هذا، تقدروا تستعملوا في الكيسان كيما هادو اللي تحبوا عليه. اذا انا راح نستعمل هنا الطريقه. اذا كما راكم تشوفوا تبعوا جوست الطريقه معي. نغمس هذيك لي بودور نتاعي في هذيك الخليط نتاعنا، غير كما راكم تشوفوا. تغمسوا مره واحده، ما تخلوهش مده طويله في الصحن نتاعكم. اذا بهذا الشكل نجيب الكريمه نتاعي ونوضع كميه نتاع الكريمه. اذا انا راح نستعمل ملعقه احسن. ونرجع بهالطريقة. والله يجي بنين بزاف، هذا التحلية هذه تجي بنينة. راهي معروفة، ولكن كل واحد والطريقة نتاعو. انا هذه هي الطريقة نتاعي كما راكم تشوفوا. نزيدو طبقة نتاع الكريمة، راح نزيد شوية. للتزيين راح نديرو عليها الكاكاو بهالطريقة. بهذا الشكل. اذا تجيب هذا الشكل ولا غير تجي بنينه. اذا هذه هي التحليه نتاعي. اذا ما تنسوش بعد ما تكملوا التزيين نتاعها تعملوها في المبرد على الاقل 4 ساعات وتستهلكوها. بعد ما تبرد والله تجي بنينه بزاف. اذا ها هي. اذا انا معنيه غير نقول لكم الى اللقاء مع وصفه اخرى ان شاء الله.